وبعرضها عليه. فمن المساجلات بيناتنا كثيرة. كان مرة كنا في حفلة استحضر برضو، فجات بنت رقصت في الحفلة وطلعت سريع. هنا أشرف اتلفت علي قال لي جات الحفلة والأورجن نقر لي جروسه، بتتقلع بلالان دي المتينة تروسه، عملت حركة والويل لغنتنا دروسه، قصدها زين تمسخ لعريسنا عروسه. أنا قلت له جات الحفلة وصلا جات عشان تعزينا، فضوا الدارة دخلت وعامت الوزينة، محل ما تميل قلوبنا تميل وراها حزينة مهرة وإلا بيمرق سيدة يوم الزينة. قال لي جات الحفلة ومرضت ناسنا من كل جهة، شوف عيني العريس خلى المرم باريها، كمان فناننا غلبوا الغنوة ما يغنيها، مع اللورجن تميل تحلف عظم ما فيها. قلت لي جات الحفلة زازت مننا وزازتنا مهرة وحرة ولذتها مسخت لذتنا، رمت الديس ورقصت وبالرقيص هزتنا جوا الدار هزت جسمها وهزتنا. قلت له ست حد الصبا الحيز الغنى وسجيلة بتضرب القلوب بقسوة ما بتقيلة، قصبة وسيدة مهتم زارعة وفاضيلة، لقت التربة جيدة وقام مزرق النيلة. قال لي امجد تقول له درفونتن رمتني غتيلة مجملة خلقة كيف كان لبسوها التيلة، نقول مشطولة الواطل منيلة نيلة والله فطيمة الرادات عسين ونتيلة. قلت له انا يا اخواني ساهر وطرفي نوم ما زاروا، سبب يفرق عشوق الا انكويت بيناره، جهلا شفته تصعب حتى داخل داره، فاقد وفاقد الزول اللي بيجيب اخباره. قال لي امجد نحن بيشكي علينا خم وخباره، مو عارفنا من ضمن الوراه احتاره، مشتول الروى نشر الكبد منشاره، قبل بقول له اخوك اشرب قد البيتار. قلت له انا يا تومي لا بزورني الفرح لا بواعد، وسببي كل ما اقرب له ماشي متباعد. انا يا تومي لا بزورني الفرح لا بواعد، سببي كل ما اقرب له ماشي متباعد، كان الدنيا تبسم لي وظروفي السائد، عيوني شوف عيونك فوق لهيبين قاعد. قال لي امجد ماك براك الغمضة تقجا فيها، اخوك زيك معذب ونفسه مو لا فيها، دام انا بنت عاشقين نار نشمت فيها، نسهر سهرة حتى السوق ده تحتار فيها. قلت له اشرب قول له وين الذكرى بتاع وين شبه الربط بالصي وضاربة عسينا، هلكنا وضعنا منها ربنا يقوينا، ما بيتعالج المرض المدخل فينا. قال لي قدر ما جرغ وافقناي وجودة حرفه، ما بوصف محاسن الخلقة كاحل طرفه، شفته بتاتي عصرية اللي بيغمر كرفه، مشتول داعم النسام ولويان جرفه. قلت له اشرب اخوي توميل ما ظهر يوم لومك، شايفك شلت همي ومن شغل طول يومك، ما تهتم بيت هن واصل نومك، الليل اصله مكتوب في السهر ليه تومك. فالغنى ده كتير يعني. يا سلام.